بسم الله الرحمن الرحيم. قصة أخرى من القصص مع المرضى متوعنا. في يوم من الأيام جاني إطار مسؤول في الدولة، جاب أمه عندها حوالي إذا تذكرت 77 سنة، ذكر 77 سنة. القصة هذه لما جات عملنا لها الفحوصات، وجدنا باللي عندها يعني تضيق في الصمام الأورطة، الصمام ذو 3 شرف، لا فالف أورتيك. لقينا عندها تضيق، ولكن يعني هذا التضيق لقينا معه إشارات أخرى، ومن يعني من اختيار تاع طريقة العلاج بالنسبة للحالة اللي كانت فيها كان لازم تحتاج إلى تغيير الصمام. إذن هدأنا الأمر في البداية، وتكلمت مع بنتها وتكلمت مع ولدها، وقلنا لها على كل حال لازم نديروا لك عملية تغيير الصمام. قالت لي ولدي أنا كلمني على كل شيء، بصح قصة باش تغير لي تفتح لي قلبي هذه ما نقبلهاش، لا منك لا من واحد آخر. قلت لها شوفي أمي، أنا نقول لك باللي لازم تحتاجي العملية، ولكن ما نجمش نفرض عليك، وما كانش واحد اللي يفرض عليك مهمتي، ما كانش اللي يفرض عليك، لا ولدك لا ولادك لا أنا لا حتى واحد، لازم تكون برضاكي، بصح ما تنجميش تبقي كيما هكا. قالت لي شوف ولدي، لا تبغيني أعطيني غير الدواء. قلت لها احنا نعطوك الدواء، نعطوك الدواء بصح يعني ما تطوليش وقري على كل حال، بصح اللي ننصحك ديري الدوسي تاعك تاع بريزون شارج باش يعطوا لك بريزون شارج تاعك، ومن بعد خمي. قالت لي الدوسي معليش ولدي ندير الدوسي وبريزون شارج، بصح العمليه ما نتفاهمش انا وياك. المهم حضر لها اولادها الله يخلف عليهم، وقفوا معها وقوف، يعني في بعض الاحيان نشوف بعض الحالات وين الابناء كيف يوقفوا مع والديهم، ولكن كاين ناس صدقوني يا جماعه ما يوقفوش والله، هاربين من والديهم. بصح الاكثريه يعني الحمد لله هنا خاصه في الجزائر عندنا كاين عائلات الوقوف مع والديهم ما تقدرش تصور. من بعد نحكي لكم قصص وين يعني كيف الاولاد يضحوا بنفوسهم من اجل والديهم يعني. المهم نتكلم في الموضوع هذا من بعد. ايوه المهم درنا لها البريزون شارج، الحاجه تجي لا والو اعطوني الدواء، جات شهرين 3 تجي الحاجه الا ديري عمليه، لا ولدينا ديروا لي الدواء، انا جيت عندكم ديروا لي الدواء. طيب ما عنيش نديروا لك الدواء، واش نعطوا الدواء؟ الدرجه وصلت تشوف تفوت 3 شهور الاولى 3 شهور الزوجه، ومن بعد وصلت تقريبا 2 سنين وهي تنتظر. اذا تذكرتها تنتظر مسكينه، من بعد في يوم من الايام جات ما كانتش مليحه بالفعل، الديلي تاع بريزون شارج تاعها انتهى. كانت تجي من نعملها ما تقدرش دير، ما بغاش دير عمليه، ولادها مساكين يقول لك ما نقدر نعملها، ما بغاتش دير العمليه. على كل حال خليناها. بصح هذاك اليوم اللي جات فيه قلنا لها شوفي ما اللي قد ديري عمليه. قالت لي ما نديرش، قالت لي انا اللي كتبها لي ربي نديره. قلت لها صح الكاس تاع الماء هذا اللي راه هنا راه فيه الماء، كي ديري الحاجه يجي الماء الكاس يجي عندك ولا انت تجي الكاس تاع الماء؟ قالت لي لا انا نروح ولدي نرفد الكاس. علاش كنت نحكي لها هذا الشيء؟ لان ما كانتش مقتنعه، هي كراهي في عالم واحد اخر وحنا رانا في عالم واحد اخر، ولكن كنت دائما لما تتصل بي وتجي اريد اقنعها بان يعني لازم تعمل العمليه والا تتوفى. ما نوصلش لهذه الدرجه، ولكن نخبرها بالخطوره تاع المرض يعني. وبالفعل من بعد قالت لي لا، قلت لها ربي يعطاك الماء يجيبها لك في فمك ولا يجيبها لك وحده وتروح تجيبيه؟ قالت لي لا ولدي نروح نجيبها. قلت لها شوفي هذاك الباب تاع البيرو الحاجه راه مغلوق، وتخيلي راه مغلوق بالمفتاح، ودرنا المفتاح كي نديرو باش نحلوا الباب؟ قالت لي نسيو الا نحلوه. قلت لها ايوا نسينا وما مشاتش، كيفاش نديرو؟ قالت لي باه نسيو نشوفوا الزداج. قلت لها ما ينحلكش كي ديري؟ قالت لي باه نكسروه ونخرجوا. قلت لها هكذا الصمام تاعك تاع لافال تاعك ما كاش حل، مهمه لازم نكسروها، لازم نغيروها باش تحسي روحك. شوف في هذيك الدقيقه اقتنعت،
باش دير. قالت لي طيب ولدي اما ندير العمليه، راني ديسيدي نهضر مع ولادها. قال لك اخويا دير العمليه صاير يقابلها. طيب اما حضر الملف تاعك باش نجمو نديروا لك بسرعه ونديروا لك العمليه. على كل حال في خلال تحضير تاع الملف تاعها يكلمني ولدها مسكين ودارت سكته قلبيه وتوفات الله يرحمها. العبره من هذه هو ان شوف طاعه الاولاد تاعهم لامهم هذه من جهه، وزيد يعني مكتوب الانسان الله سبحانه وتعالى كل واحد عنده الاجل تاعو، كل واحد عنده الاجل تاعو يجيه. شوف تاخرش قداه تاخرت وعينا فيها ما بغاتش. اذا انت لما تجي وتسهل كما يقولوا السلاسل ينطرقوا، وممكن حاجه واحده اخرى حاجه بسيطه وما تقدرش تديرها. اذا مراعاه الولاد تاعها اللي كان في التصرف تاعهم في اعلى مستوى من الطاعه لامهم، ولكن من رغم هذا كتب عليها الكتاب انها توفى في الوقت اللي عملت قرار انها تعمل عمليه لتغيير الصمام تاعها. والى لقاء اخر ان شاء الله.